طرقوا مول المسمن، جو تاكلوا مسمن. كاع اللي جا من طرف سي هشام عندهم مسمنه فابور. الله يبارك فيك، مرحبا. الله يحفظك. شكرا. هشام. تبارك الله عليك. الله الله يطول يبارك فيك. عمرك. السلام عليكم خوت، الخواتات، كل شيء بخير. شكرا سي هشام على هاد الزياره، الاخ الكريم والفضيل. مرحبا بكم خوت عند احسن مول مسمن في جديده، فطائر مازاكان. كنديروا اي حاجه، الفطور، الغداء، وحتى الكاسكروطات. كاين الحريره، الرفيسه، كسكسو، مسمن ديال القمح العادي. مرحبا بكم والف مرحبا. طريق حدا clinique مازاكان ملك الشيخ، على تكون غادي البوزيد. مرحبا والف مرحبا الخوت. شنو كتقول زوار مدينة الجديده؟ مرحبا بهم، جديدة بارده، جيو صيفوا، مرحبا. من تصيفوا دوزوا على بوزيد، طرقوا مول المسمن، جو تاكلوا مسمن. كاع اللي جا من طرف سي هشام عندهم مسمنه فابور. الله يبارك فيك، مرحبا. الله يحفظك شكرا. خويا هشام، مرحبا تبارك بكم. الله عليك. الله يطول عمرك.